سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني جيت لكم هاد الخطرة mais ماشي بوصفه، حنديكم معايا تجوزوا الليلة تاع يناير. ما درتش حاجة كبيرة، راح نوريكم غير مقتطفات صغار واش درت انا ووليداتي. درت حفلة بسيطة شوية، حلوة شوية، مكسرات مع لاتاي، ودرت القناة تاعنا تاع القبايل ولعبوا وليداتي وشطحوا وزادوا فرحوا تاني. وهذه هي جوزت ليلة بزاف شابه مع وليداتي. ما درتش قلت لكم حاجة كبيرة، كما كنتوا تشوفوا درت الرشته، الطبق المفضل تاعي اللي هو الرشته، جا بزاف هايل. الوصفة راح تلقاوها في القناة تاعي. نخليكم تستمتعوا معايا وتشوفوا هاد المقتطفات ونقول لكم اسقاس امقاس، ان شاء الله يكون عام مربوح علينا وعلى الامة الاسلامية ان شاء الله يا ربي. تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا في ساعة الخير، والسلام عليكم.